إلهي اجعلنا من الذين ترسخت أشجار الشوق إليك في حدائق صدورهم وأخذ أنس محبتك بمجامع قلوبهم. يا من جعلت بديع صنعك في مخلوقاتك سبيلا لمعرفتك، ويا من جعلت توالي نعمك على عبادك سببا لهم في محبتك. إلهي أضئ قلوبنا بأنوار معرفتك، واشرح صدورنا بالاطمئنان لمغفرتك، وأوقفنا يا رب طوال عمرنا على بابك، وأجرنا يا مولانا من طردك وإبعادك، واجعلنا من أخص محبيك وأصدق طائعيك وأخلص عبادك. يا من له وجب الكمال بذاته، فالكل غاية فوزهم لقيا. أنت الذي امتلأ الوجود بحمده لما غدا ملآن من عمل.